Donc un nouveau thème باش ندخلوا به ان شاء الله le mois de septembre. Donc pour le mois de septembre حطينا un thème l'anti-chute باش نخدموه sur 2 semaines et un deuxième thème ان شاء الله vous sera communiqué prochainement par notre équipe. Donc, une formation qui va être animée par Madame Henne Hlel et moi-même, Asma Charfeddine. Et on va parler aujourd'hui de l'anti-chute, معناتها la chute des cheveux, surtout توا في الخريف باش تكثر برشا la chute des cheveux. On va l'expliquer, نفهموا شنو هو هال cycle هذايا وشنو هي la réponse Arvea. Alors, ce qu'on va aborder ensemble, أول حاجة باش نشوفوها donc la structure des cheveux, le cycle pilaire et les causes de la chute des cheveux. Et en fin de compte, on va voir ensemble le rituel anti-chute Arvea. Qu'est-ce qu'on propose comme produit de soins anti-chute? باهي. أول حاجة باش نشوفوها وباش معناتها نحاولوا نفهموها مع بعضنا c'est la structure des cheveux. كما تعرفوا الشعرة le cheveu c'est un poil معناتها شعرة mais qui est un cheveu qui est un poil qui est très particulier. أول حاجة il est solide ومتكون une protéine fibreuse اسمها الكيراتين. D'accord? والشعرة هذية متكونة من زوز deux parties. ال partie الأولانية qui est invisible اللي هي la racine كما قاعدين توا تشوفوا في ال schéma. Et c'est la partie vivante هذيك اللي تعيش ومنها الشعرة معناتها تتكون وتتغذى وتعيش، واللي هي موجودة sous la peau كما قاعدين تشوفوا لهنا، موجودة في cavité صغيرة ما نراوهاش اسمها le follicule pileux. وكما قاعدين تشوفوا زاده في le schéma نتاعنا اللي le follicule هذايا il est implanté de manière oblique et de manière oblique وزيد لاصقوا un muscle اللي اسمه c'est un muscle érecteur اللي il se contracte وقت اللي تبدا الدنيا بارده ووقت ما تبدا سخانه ولا تبدا par exemple des émotions وكل il se contracte aussi. Donc ال muscle هذايا يتحرك العرق وساعات on transpire وكل وساعات نعرق وشعوراتنا تعرق وكل c'est à travers ce muscle là. باهي. 2 secondes. Juste un petit problème بربي technique في l'ordinateur. Structure نتاع donc on a une partie qui est vivante ومخبيه ما نشوفوهاش et une partie visible اسمها la tige، معناتها الشعره اللي نشوفوها هذيا متكونه من ال racine اللي ما راوهاش واللي نشوفوه c'est la tige. و la tige هذيا elle est composée de cellules mortes kératinisées، هي بيدها متكونه من 3 طبقات. اول حاجه كما قاعدين تشوفوا على le schéma la moelle qui est au centre. ما نعرفش كان قاعد le curseur قاعد يتحرك، نحاول باش نوريكم. Le cortex اللي هي la partie essentielle du cheveu et elle représente 90% du poids نتاع الشعرة. أول حاجة تعطي اللون، تعطي la résistance وتعطي la solidité للشعرة نتاعنا grâce à des cellules اسمهم des cellules épithéliales qui sont riches en kératine et en pigments. Donc هذا ال structure نتاع الشعرة وكيفاش متكونة الشعرة. باهي. حاجة أخرى لازمنا نعرفوها اللي les fibres de kératine sont structurées في ال zone هذيك qui détermine معناتها نوعية وال forme نتاع الشعرة، يا إما bouclée يا إما ondulée يا إما الشعر يبدأ أرطب. Donc كيما قاعدين تشوفوا هوني الشعرة معناتها شعر أرطب، هوني شعره ondulée شويه وهونية شعره frisée. هذايا الكل من نوعيه الكيراتين ومن نوعيه les fibres de kératine اللي موجودين في الشعر. La cuticule en forme d'écaille, elle est formée aussi de kératinocytes non pigmentés. Le rôle نتاعهم هو كما نعرفوا اي معناتها اي cellule, le rôle نتاعها هي pour protéger وتغذي وتعطي de la brillance للشعره نتاعنا. Donc هذا هو، ما حابينش ندخلوا ياسر dans le volet technique نتاع et scientifique de la structure des cheveux, mais grosso modo هذا الشعره مناش متكونه. توا باش نعدي ال parole لهنا باش تفسر لنا le cycle pilaire نتاع comment ça se passe معناتها au niveau du cycle pilaire وشنو ما ومناش تجينا ها chute des cheveux، علاش on parle de chute des cheveux وشنية les causes نتاعها. تفضل هنا. هنا. Merci Asma, bonsoir tout le monde. Donc je vais vous parler du cycle pilaire, des causes de la chute et après revenir pour parler du soin interne lié à la spiruline. Donc, je vais partager avec vous mon écran. Donc كيف نقولوا ال cycle pilaire هي ال cycle اللي تمر به كل شعره موجوده في الراس. ال cycle هذا متكون من ثلاثه مراحل. La phase anagène اللي هي المرحله نتاع النمو، الشعره تكون في طور النمو، تطويل، تزيد à peu près 0,3 ملم par jour وتنمو، وال bulbe نتاعها يكون قريب للدم، لعروق الدم، donc تتغذى وتنمو. المرحلة هذه طولها ينجم يوصل من quelques mois ل quelques années، يختلف génétiquement وراثيا ومن المرأة للراجل. المرحلة متاع النمو متاع الشعر عند الراجل أقصر منها عند المرأة، ذيك علاش الشعر متاع المرأة يطول أكثر. والمرحلة هذه وراثية، فما ناس شعرهم جراي donc المرحلة هذه تكون أطول، كيما فما ناس شعرهم ما يطويلش برشا donc المرحلة هذه تكون قصيرة. dès que باش توفى تتعدى الشعرة للمرحلة اللي بعد اللي هي la phase catagène. La phase هذه ال bulbe pilaire، يعني وين فما عروق الدم، ال bulbe باش يبعد على les capillaires sanguins، باش يبعد على عروق الدم، ما عادش باش يتغذى، النمو باش يقف، والشعره مش تقعد شاده بلاصتها، لكن ما عادش باش تطويل، ما عادش باش تنمو. المرحله هذه من quelques mois، من quelques semaines الى quelques mois، وطولها زاده يختلف وراثيا من شخص الى اخر. بعد المرحلة هذه باش تدخل الشعرة في une autre phase, la troisième phase اللي هي la phase télogène. ال phase هذه الشعرة باش تبدا تطلع بشوية بشوية من ال follicule pilaire نتاعها باش تحضر روحها باش تطيح، لكن ماهيش مش تطيح فيسع فيسع، باش تقعد de quelques semaines à quelques mois شادة من غير ما تطيح jusqu'à بعد quelques donc يا اما quelques semaines ولا quelques mois، وراثيا حسب كل شخص قداش الطول، حتى لين ال bulbe pilaire يوصل الفوق بالكل، وكي نمشطوا شعرنا وقتها في الحاله هذه الشعره تطيح، اللي هو طيح عادي جدا. ال cycle هذايا donc كل شعره كي تجي باش تطيح في ال follicule pilaire فما شعره اخرى قاعده تنبت باش تعوض الشعره اللي طاحت. هذا النمو العادي طبيعي. Donc وقت يبدا ما فماش صلع في العائله، اذا كان فما صلع alopécie الشعره تطيح وما فماش شعره اخرى تعوضها. Par contre في النمو العادي لازم شعره اخرى تعوضها. به ال cycle pilaire هذايا مش يتعداو به الشعر الكل. فرد وقت. Sinon كان جاء الشعر الكل اللي عندنا باش يتعدى على نفس المراحل، donc باش يطيح الكل فرد وقت وباش يطلع الكل فرد وقت، alors que من غير المعقول باش الشعر نتاعنا يمر بنفس المراحل فرد وقت. Donc في ال cuir chevelu نتاعنا عندنا شعر في ال phase نتاع النمو، في ال phase anagène، كما عندنا شعر اخر في ال phase catagène، وعندنا شعر اخر في ال phase télogène. هذاك علاش يوميا يتيحوا تقريبا من 30 الى 150 شعره اللي هما في اخر ال phase télogène، خاطر اذا كان الشعرة وصلت طاحت راهي وصلت لاخر ال phase télogène. Donc تقريبا 150 شعره في نفس المرحلة متاع النمو. Déjà شعر وقت يطلع، وقت ال bébé في كرش امو يطلعوا بال50 شعره فرد وقت à peu près. Donc من 30 الى 150 شعره يبداو عندهم le même âge، فرد عمر، فرد مرحلة نتاع نمو، باش كيف يطيحوا من 30 الى 150 شعره اقصى تقدير. اذا لاحظنا اللي تطيح ولا برشا، وقتها فما un problème. Donc هذا le cycle ال pilaire العادي اللي قلنا اللي يعني وراثيا il est génétiquement programmé، كل واحد à peu près قداش باش يقعد ال cycle نتاعو. نتعداو توا الاسباب الطيح نتاع الشعر. من اسباب الطيح نتاع الشعر ينجم يكون le cycle pilaire، اللي هو الشعرة وصلت للمرحلة الاخرانية اللي هي المرحلة télogène، donc هذيك سبب عادي. كما ينجم يكون le stress، كما هنا نلاحظوا le stress ينجم يعمل ال chute. علاش ينجم يعمل ال chute؟ خاطر ب stress التغذية نتاع ال bulbe pilaire باش الدم، الدورة الدموية في ال cuir chevelu باش تنقص، donc ال bulbe pilaire مش يتغذى بالباهي، donc مش يتعدى rapidement من ال phase anagène لل phase catagène، باش يحمل مراحل الشعرة باش تلقى روحها ما عادش باش تتغذى، تكون normalement في مرحلة النمو اللي مازالت génétiquement مازالت، لكن تلقى روحها فيسع فيسع وصلت لل phase catagène. Donc هذيك علاش le stress هو سبب من اسباب تيح الشعر. ثم التحولات الهرمونيه زاده اللي اثروا على تغذية الشعرة à part le stress، كيما la grossesse، الحمل. فما الماكله، اذا كان الماكلة نتاعنا تكون pauvre en fer، ناقصه حديد، ناقصه بروتينات، الشعرة مش تضعف ومش مش تتغذى، donc باش تطيح قبل وقتها. وفما les changements saisonniers، تغيرات الفصول اللي ياثروا زاده على التغذية نتاع الشعر. وفما العوامل الوراثية اللي باش نشوفوهم. Donc chute des cheveux تنجم تكون السبب نتاعها perte de la fonction cellulaire، اللي هي العامل الوراثي، معناتها الخلية وحدها وحدها ما عادش تنمو، ما عادش تحب تنمو، الشعرة وحدها وحدها ما عادش باش تطوال، الخلايا يموتوا وما عادش فما شعره جديده. هذوما الاسباب نتاعهم وراثيه، اللي هو الصلع اللي غالبا يكون عند الرجال اكثر منه عند النساء. في النساء نلاحظوا ممكن بلايص فارغة اكثر منه يعني صلع. فما سبب اخر زاد يؤدي الى ال chute اللي ذكرته قبل، les troubles hormonaux، كيما الحمل، كيما زاد stress اللي يخلي الهرمونات يتغيروا في البدن، ال taux تاع الهرمونات يتغيروا، وال taux تاع الهرمونات ياثر في التغذية نتاع الشعرة وياثر في ال circulation sanguine نتاع الشعره. فما زاده ال mauvaise circulation اللي تجي من stress. Avec le stress الدم يولي ما يمشيش بالباهي للشعره، ce qui fait ما تتغذاش بالباهي وتلقى روحها تتعدى directement من ال phase anagène، تتعدى قبل ما تكمل ال phase anagène، تتعدى فيسع فيسع لل phase catagène. كيفاش باش نعرفوا est-ce que ال chute نتاعنا وراثية ولا ال chute نتاعنا سبب فيها un stress والا حمل والا تغير هرموني والا تغير نتاع saison؟ Donc باش نسالوا رواحنا. Est-ce qu'il s'agit d'une chute réactionnelle, معناتها chute جاية رد فعل على ظرف معين، على saison مثلا كيما الخريف، على stress، والا ال chute هذه chronique على طول، يعني تبدا مع الانسان à partir d'un certain âge وتتواصل على مزمنه؟ Donc باش نسالوا رواحنا زوز سؤالات: depuis combien de temps avez-vous remarqué la chute؟ À peu près قداش عندنا؟ اول سؤال باش نسالوه: قداش عندنا وقت ملي لاحظنا ال chute؟ نحدوا الوقت نتاع ال chute نتاعنا، وقتاش بدات. السؤال الثاني، بعد ما نحدوا ال chute نتاعنا، نسالوا رواحنا: عشناشي une période de stress؟ خاطر stress كيما قلنا ينقص من الدورة الدموية في ال cuir chevelu فاش تطيح. Est-ce que عشنا un stress de 3 à 6 mois auparavant؟ يعني اذا كان يفوت 6 mois ما عادش impossible يكون هو اللي مأثر في الطيح، خاطر stress اللي مش يأثر في تيح الشعر من 3 الى 6 اشهر. عشناشي un stress؟ Si oui، راهي ال chute des cheveux نتاعنا elle est réactionnelle، جات نتيجة الحالة نتاع stress ولا grossesse ولا رضاعه، اذا كان في ال période هذيك فما حاله كيما هكا. اذا كان ما فماش حاله كيما هكا، ما فما حتى حاله كيما هكا، باش نسالوا روحنا سؤال ثاني: عندناشي في العائلة الناس اللي فاقدين الشعر نتاعهم، que ce soit رجال ولا نساء، وخاصة رجال؟ في الحالة هذه، اذا كان ما فماش حتى سبب اخر à part le stress، les problèmes hormonaux ولا changement de saison، راهي ال chute نتاعنا chronique، مزمنه، وهنا العلاج نتاعها نجمو نعاونوا اما ما نجموش نعالجوها comme il faut، نجمو juste نعاونوا اكاهو، خاطر الحالة هذه حاله وراثية والعلاج نتاعها avec les dermo-cosmétiques يكون صعيب شويه. Par contre، الحالات الاخرى اللي هي la chute réactionnelle فما امكانية باش نعالجوها وباش نلقاو لها une réponse dermo-cosmétique. Je vous remercie maintenant pour votre attention et je cède la parole à Madame Asma Charfeddine باش تحكي لنا les rituels Arvea, les soins anti-chute et les rituels anti-chute de Arvea. Merci pour votre attention. Merci Hana، يعطيك الصحة pour cette explication. Donc, on va continuer avec le protocole. Qu'est-ce que Arvea propose pour la chute des cheveux؟ باهي. حضرنا لكم en fait un rituel حاضر، تنجموا حاجات ما يجيش لبالنا peut-être باش نستعملوهم à part le shampoing anti-chute، فما d'autres produits نجموا نستعملوهم واللي يعاونونا باش نحميو الشعر نتاعنا et pour contrecarrer cette chute. أول حاجة، on va laver les cheveux donc avec le shampoing anti-chute. On va traiter de l'extérieur avec le gel aloe vera et d'autres astuces Arvea que Hané nous a préparées. Et on va traiter de l'intérieur avec le complément alimentaire, la spiruline. أول حاجة، le shampoing anti-chute Arvea. Donc, c'est un shampoing 4 en 1. Il va nettoyer, fortifier et il va avoir, bien sûr, un effet anti-chute. Caractéristique الثانية اللي فيه, c'est que c'est un shampoing doux, pardon, et où le pH نتاعو est égal à 6. Sans parabènes et qui convient à tout type de cheveux. معناها العباد اللي عندهم مشاكل في la chute des cheveux ولا عندهم شعرهم طايح ياسر، معناتها c'est la meilleure réponse avec le shampoing anti-chute. هنايا il convient à tout type de cheveux، معناتها كان لاحظنا عندنا une chute ولا on s'en fout وقتها باللي عندي des cheveux gras ولا des cheveux secs، وقتها la réponse باش تكون avec le shampoing anti-chute. Les ingrédients اللي فيه، هو déjà il est riche en ingrédients compatibles bio par Cosmos. فيه cocamidopropyl betaine qui est un agent lavant doux. فيه un conditionnant، معناها un léger، معناتها كي نغسل le shampoing anti-chute, le démêlage il est très facile. فيه de la glycérine végétale et il est très riche en gel d'aloe vera. معناتها تعرفوا le gel aloe vera نستعملوا ياسر، d'ailleurs احنا باش نحكيو عليه معناتها في le rituel de soins anti-chute, qu'il a un grand pouvoir régénérant. L'utilisation de notre shampoing, bien sûr, كيما تعرفوا sur des cheveux mouillés, on va répartir sur l'ensemble de la chevelure, on va masser, puis on va rincer. Pour la conservation du produit, il faut le conserver dans un endroit frais et sec, à l'abri de l'humidité et de la chaleur. Par rapport au shampoing anti-chute. On va traiter de l'extérieur et de l'intérieur. L'étape الأولانية de l'extérieur avec le gel d'aloe vera. Le gel aloe vera متاعنا, il est riche en aloe vera, il a un pourcentage de 85%. وعنده beaucoup de propriétés. حكينا عليه معناتها pratiquement في les thèmes الكل اللي خدمناهم، حكينا على notre gel aloe vera. أول حاجة، propriété نتاعو, c'est que c'est un activateur de la circulation sanguine, donc يساهم في ال régénération cellulaire parce qu'il active la circulation du sang. Il a un effet anti-chute, على خاطرو il est riche en fer. وزادة كيف كيف, il active la circulation sanguine. Il active la repousse des cheveux, il est régénérant, il est riche en protéines, a une action anti-inflammatoire, antifongique et antalgique, et il élimine les pellicules. كيفاش نستعملوا le gel aloe vera pour les cheveux? On va essayer de faire un massage au niveau des racines des cheveux pour activer la circulation sanguine. معناتها on va essayer de faire bouger le cuir chevelu en le massant avec des manœuvres circulaires. نحاولوا نحركوا le cuir chevelu باش le produit pour activer d'abord la circulation sanguine et aider à faire pénétrer le produit. On va également l'utiliser en masque capillaire. On va, bien sûr, il faut éviter d'utiliser le gel aloe vera pour les personnes allergiques à l'aloe vera, pour ne pas tomber dans le problème de حكني ولا قلقني ولا اللي هو. On utilise sur le visage et le cou et les mains la nuit et sur le corps à tout moment de la journée. معناتها à part qu'il a des propriétés pour l'activation de la circulation sanguine au niveau du cuir chevelu, voilà, il a également une action, bien sûr, كيما حكينا pour l'utilisation, que ce soit pour le visage, ولا le cou, ولا les mains. L'idéal, c'est qu'on garde notre gel aloe vera au réfrigérateur pour un effet apaisant immédiat. قد ما يبرد قد ما l'effet نتاعو يكون خير, surtout pour le visage. نتعدى توا ال spiruline هنا باش تحكي عليها وباش نعطيكم les recettes, comment préparer des masques, et c'est Hané qui nous a préparé ces recettes. تفضل Hané. Traiter en interne avec la spiruline. 950. Hané, c'est bon, tu arrives à avancer? Donc le fer, puisqu'elle est très riche en fer, فما un problème de blocage. هنا الميكرو تاعك كان مقصوص، كان هكا نعاود لهم معناها. نعاود لهم. ما سمعناش خاطر. كان مقصوص الميكرو نتاعك. Par rapport à l'écran هنا خليك peut-être مش لازم تحط diapo. مش نشوف انا. Essaye خاطر sinon ça bloque. Donc باش نحكيو على سبيرولين اللي هي un complément alimentaire. Spiruline كما تعرفوا c'est un super aliment اللي فيها من 50 الى 70% من البروتينات. Notre spiruline فيها 65% بروتين، وهذه علامة من علامات الجودة، خاطر السبيرولين اللي فيها اكثر من 60% c'est une spiruline de très bonne qualité. ال pourcentage هذايا يخلي السبيرولين نتاعنا تساعد على صناعة الكيراتين اللي هي c'est une protéine filamenteuse كبيرة يتكون منها الشعر. الكيراتين هذه باش تتصنع يلزم الماكلة نتاعنا تكون riche en protéines. Donc هذايا اللي يخلي السبيرولين تساعد على صناعة الكيراتين et du fait elle accélère la pousse des cheveux. Donc تساعد على النمو نتاع الشعر، ما ينجمش الشعر يطوال والبدن ما ينجمش يصنع الكيراتين، والماكله نتاعنا déjà en général elle n'est pas très riche en protéines. Donc في الحالة هذه السبيرولين باش تعاون على ال pousse des cheveux. حاجة اخرى تميز ال spiruline à part ce taux de protéines اللي هي c'est une source exceptionnelle d'oligo-éléments et de minéraux، يعني فيها برشا املاح معدنية كيما الكالسيوم والبوتاسيوم، وفيها زاده برشا عناصر نزرة كيما le zinc et le fer. De ce fait عندها دور اخر على الشعر، à part كونها تسهل النمو نتاع الشعر، هي elle ralentit la chute des cheveux، تنقص من الطياح نتاع الشعر. Donc هذوما deux effets مش كيف كيف، راه متكاملين، deux effets complémentaires. تعاون على النمو، donc الشعر تطويل اسهل، وفي نفس الوقت تنقص شوية من الطياح نتاع الشعر. Elle agit aussi contre les pellicules خاطر فيها الزنك. الزنك يعاون على مقاومة القشرة ال pellicules، وال fer يعاون على مقاومة الطياح نتاع الشعر. Donc هذوما ميزات نتاع السبيرولين. حاجة أخرى، السبيرولين زادة غنية بالأحماض الدهنية وبالفيتامينات. الحاجة هذه تخلي الشعرة عندها لقة وتخليها de bonne qualité. Donc هذايا يعطي force et brillance aux cheveux à part النمو و à part l'effet anti-chute. ميزة أخرى، آخر propriété، آخر خاصية متاع السبيرولين، c'est que la spiruline c'est un puissant antioxydant، يعني مضادة للتأكسد، عندها un effet anti-âge ضد علامات الشيخوخة، تقاوم العلامات الشيخوخة، تقاوم l'effet des radicaux libres، خاطرها غنية برشا برشا بمادة phycocyanine. المادة هذه هي اللي تعطي ال couleur نتاع السبيرولين، هي اللي تخلي ال spiruline couleur ها vert bleu. المادة هذه un très puissant antioxydant، donc تقاوم علامات الشيخوخة que ce soit في ال peau في الوجه ولا في الشعر. علامات الشيخوخة في الشعر هما ظهور الشعر الابيض. الشعر الابيض يظهر وقت الشعر نتاعنا معرض لبرشا stress oxydatif، وقت اللي les radicaux libres يضروا بالخلايا اللي يصنعوا ال couleur نتاع الشعر. Donc قد ما احنا نستهلكوا في الماكلة نتاعنا des antioxydants، قد ما on prévient ال nombre نتاع الشعر الابيض، قد ما الشعر الابيض يكون اقل ويجي في وقت متاخر اكثر. اكثر حاجة riche en antioxydants هي spiruline. Donc استعمال السبيرولين في وقت مبكر شوية، مش بعد ما يظهر الشعر الابيض، قبل prévient يقي من ظهور الشعر الابيض ويأخر ظهور الشعر الابيض. Donc هذه الكليكه قيمة السبيرولين والدور نتاعها على الشعر نتاعنا. Je vais passer توا للاستعمال نتاع السبيرولين. Donc وقت نقول استعمال، فما زوز طرق نتاع استعمال. فما استعمال داخلي باش نستعملوها. tant que complément alimentaire، وفما استعمال خارجي باش نصنعوا بها des masques، que ce soit على ال peau ولا على الشعر. المرة هذه باش نحكيو كان على les masques على الشعر واللي عندهم un effet anti-chute. Donc باش نبدا بالاستعمال en interne، الاستعمال الداخلي نتاع السبيرولين. الاستعمال الداخلي من 4 maximum الى 6 gélules par jour، donc maximum 6 gélules par jour. ناخذوهم على مرتين، في الصباح وفي القايله. من المحبذ ما ناخذوش في العشيه، خاطرها تنشط شويه، mais فما ناس يقول لك انا نخدم في الليل ولا نخدم في العشية ما يقلقليش، donc الناس هذوما يولي من الممكن باش ياخذوا القايله وفي العشيه. لكن للناس اللي ال rythme de vie نتاعهم عادي بيهم ياخذوهم الصباح وفي القايله. السبيرولين ناخذوها قبل بساعة من الماكله. علاش؟ باش l'absorption، الامتصاص نتاع الحديد، نتاع les sels minéraux، نتاع les protéines، نتاع المكونات اللي فيها الكل يكون امتصاص قوي، خاطر كي ندخلوا معاها الماكلة الامتصاص ينقص. نعطيكم un exemple: الكافيين، القهوة اللي فيها الكافيين تضعف، تنقص من امتصاص الكالسيوم وتنقص زاده من امتصاص الحديد بنسبة على الاقل 50%. هذاك علاش كي باش نشربوا قهوة ماذا بينا بعد بساعة من اخذ السبيرولين. هذيك علاش نبعدوها donc ساعة à peu près على اي ماكله اخرى باش ناكلوها. حاجة اخرى، سبيرولين هي le seul complément alimentaire de RVA اللي ما ناخذوش tout à coup. يعني كي نقول 4 gélules par jour، ماناش باش ناخذوا طول 2 gélules le matin، 2 gélules l'après-midi، لا، باش نبداو كعبه كعبه maximum. Chez les enfants، هي تتعطى à partir من 2 ans. Chez les enfants، نعطيو كعبة بركة pendant la première semaine. نعطيو كعبة بركة ومن بعد deuxième semaine نوليو نعطيو زوز، بعد نوليو نعطيو la troisième semaine ثلاثة، حتى نوصلوا لل posologie de 4. Pour les enfants، c'est suffisant de donner 4 gélules par jour. ما نوصلوا ل 6 gélules كان كي يبدا مثلا حد sportif، donc يستحق beaucoup de protéines، عنده développement musculaire، نجموا نوصلوا ل 6 gélules. Chez les adultes، donc باش نبداو gélule le matin، gélule l'après-midi قبل الماكلة pendant la première semaine. بعد pendant la deuxième semaine، نزيدوا une gélule le matin، يوليو deux gélules، بعد et une gélule l'après-midi، et la troisième semaine يوليو deux deux. نقعدوا نزيدوا يعني كل اسبوع كعبه. علاش؟ خاطر السبيرولين تنجم تعمل شوية سوء هضم، تنجم تقلق المعده، هذيك علاش ناخذوها بشوية بشويه. C'est le seul complément alimentaire chez RVA اللي ناخذوه بشوية بشويه، étant donné donc cette propriété اللي تنجم شوية تقلق الهضم اذا كان باش ناخذوها tout à coup. Donc كما قلت، سبيرولين ناخذوها pour les enfants اللي اكثر من عامين، ما نفوتوش les doses هذوما، نحاولوا الماكلة نتاعنا تكون متوازنة ونبعدوها على العشيه، خاطر عندها des effets stimulants، تنشط، sauf اذا كان عندنا عمل في العشيه، اذا كان احنا الخدمة نتاعنا في العشية والا on a un rythme un peu particulier. Bon، فما des contre-indications pour la spiruline. فما ناس ما عندهمش الحق ياخذوا سبيرولين: الناس اللي عندهم ضعف كلوي، donc une insuffisance rénale، الناس اللي عندهم la maladie de la goutte، النقرس، هذوما اكيد عندهم ضعف كلوي، خاطر الدم نتاعهم ما يصفيش l'acide urique بالباهي، هذاك علاش يتلم لهم ويولي عندهم maladie de la goutte. والناس اللي عندهم برشا fer في الدم، donc un taux élevé de ferritinémie، اللي هو en généralement احنا تلقى عندنا le contraire، عندنا معناتها يا اما fer عادي يا اما يتيح، لكن فما ناس ال fer زايد شويه، donc ماذا بهم يحلوا. اذا كان يلقى روحه عنده ال fer زايد ما يلزموش ياخذ spiruline parce qu'elle est très très riche en fer. Donc هذايا فيما يخص la prise en interne. Je vais passer maintenant la prise en externe, mais avant juste حبيت معناتها معلومة صغيره. فما ناس عندهم اللي عندهم في العائلة allergie. Alimentaire ولا intolérance alimentaire. في العائله يقول لك عندنا مشكله في العائله، عندنا حساسيه، allergie alimentaire، اللي هي مختلفه على ال intolérance، حاده اكثر. ماذا بيهم قبل ما ياخذوا spiruline، puisque c'est un super aliment فيه beaucoup de nutriments. Donc الناس اللي عندهم allergie alimentaire، نجم l'allergie تاعهم تطيح في مكون من المكونات الموجوده في السبيرولين. الناس هذوما ماذا بيهم قبل ما ياخذوا السبيرولين يمشيوا للطبيب allergologue، مختص في الحساسيه، يعملوا un test باش يعرفوا les nutriments اللي عندهم عليهم حساسيه، parce que هما عندهم شكون في العائله عنده، mais اذا كان ما عندهمش شكون في العائله عنده حساسيه، ال taux نتاع ال allergie alimentaire ولا حتى l'intolérance alimentaire، elle est rare. Mais كي يبدا فما شكون في العائله، il vaut mieux باش نعرفوا، مش حتى على spiruline، en général، يعرف روحه شنو هو ال nutriment اللي عنده عليه حساسيه ويجتنبوا، خاطر ال allergie alimentaire ما عندهاش علاج. العلاج الوحيد نتاعها انه الانسان ما ياخوش، ما يستهلكش الماده اللي عنده عليها حساسيه. Donc هذه الملاحظه الاخيره اللي حبيت نزيدها في l'utilisation الداخليه، الاستعمال الداخلي لل spiruline، avant de passer لل utilisation externe، الاستعمال الخارجي. الاستعمال الخارجي نجموا نعملوا بها masque pour la peau، لكن احنا اليوم باش نحكيو على des masques pour les cheveux، خاطر عندها un effet anti-chute en interne et en externe. الناس زاده اللي شاكين في ال intolérance alimentaire، الاستعمال الخارجي ما يقلقش. معناتها اذا كان تحرموا من الاستعمال الداخلي، راهو فما امكانيه نتاع استعمال خارجي وانهم يصنعوا masque spiruline. Donc عملنا 3 masques: masque pour cheveux gras, masque pour cheveux normaux et masque pour cheveux secs. Pour les cheveux gras، الشعر المزيت، مش نستعملوا une cuillère à table de gel d'aloe vera, deux cuillères à table de poudre de spiruline, donc باش نحلوا à peu près 5 gélules à 6 gélules de spiruline, et une cuillère à table l'oil replacement. علاش زدنا l'oil replacement؟ C'est pour mélanger, pour homogénéiser، على خاطر عندنا لهنا le gel d'aloe vera، c'est une phase aqueuse، ماده مائيه، كي نحطوا فيه السبيرولين ممكن السبيرولين ما تتخلطش بالباهي. Donc لازمنا حاجه تخلط الماده هذه مع ال spiruline. L'oil replacement فيه مواد ينجموا يخلطوا ويزيد يغذيوا ويرطبوا ال peau. Donc هذاك علاش زدنا l'oil replacement. ال quantité هذيا، c'est une quantité moyenne للشعر اللي طوله عادي. اذا كان الشعر طويل برشا، نجموا نزيدوا نضاعفوا ال quantité، donc في عوض une cuillère تولي deux، وكل شيء باش يتضاعف fois deux. يوليو هنا par exemple، اذا كان لهنا 3 cuillères، باش تولي هنا une cuillère et demie، لهنا une cuillère et demie، donc proportionnel، الزياده مش تكون proportionnelle. عملنا زياده masque pour les cheveux normaux. Les cheveux normaux، نزيدوهم شويه huile d'argan، نزيدوهم une cuillère à table d'huile d'argan، donc قد l'huile d'argan قد ال gel d'aloe vera، خاطر هما des cheveux normaux. Donc ماناش باش نقصوا لهم الزيت، ماناش باش نزيدوهم الزيت. ونحطوا كي العاده deux cuillères à table de poudre de spiruline et une cuillère à table d'oil replacement pour homogénéiser، باش نخلطوا وباش ال mélange يكون homogène، يدخل بعضه. Donc et le dernier masque اللي هو masque pour cheveux secs. Pour les cheveux secs، نحينا le gel d'aloe vera. صحيح عنده un effet anti-chute، لكن حتى l'huile d'argan نتاعنا عنده un effet زاد anti-chute. كي يبدا cheveux secs، نستعملوا l'huile d'argan au lieu du gel d'aloe vera. Donc لهنا باش ناخذوا une cuillère à table d'huile d'argan, deux cuillères à table de poudre de spiruline, à peu près 5 ou 6 gélules باش نحلوهم، ونزيدوهم une cuillère à table d'oil replacement، ومش نخلطوهم مليح، وباش نعملوا un massage pour le cuir chevelu، وباش نعديو من ال racine حتىكش لل tige الكل. من بعد نلفوا شعرنا dans une serviette ونخليو 2 heures قبل ما نغسلوا شعرنا بال shampoing anti-chute. Donc هذوما les utilisations. Je vous remercie pour votre attention et on va passer à vos questions et je vous cède la parole. Merci. Donc, user Nasser. اسماء؟ نسمع فيك هاني، vas-y. ناخذوا les questions. اي، vas-y. Voilà، نبداو ب كب كب. ناهدة، ناهدة. هنا حل الميكرو راه. باهي، حل ال micro، donc يتفضل، voilà. مانيش نسمعوا فيها ال question راه. اذا هل عنده مشكلة في الميكرو، ظهر عنده مشكلة في الميكرو. نتعداو. نهيده. الو، مساء الخير. مساء الخير. C'est ناهدة معكم d'Alger. مساء الخير. Merci pour la formation, Madame Hana. Merci. Et Madame Asma en même temps. Merci à vous deux. عندي des questions à propos de shampoing à l'anti-chute. Je pose la question pour une cliente parce qu'une cliente قالت لي elle a pris هذا le shampoing anti-chute، mais قالت لي شغل ما ساعدهاش، دار لها la pellicule، قالت لي ونشف لها شعرها d'une façon vraiment اللي قالت لي شغل après elle était obligée de l'arrêter. كانت عندها une chute où elle a utilisé pour elle et pour sa fille de 5 ans. عندها sa fille، elle est âgée de 5 ans. قالت لي même pour ma fille ما ساعدهاش، قالت لي نشف لها vraiment شعرها وهي دار لها la pellicule في شعرها. به، اولا الاستعمال، كيفاش استعملته، قداش من مره، ال quantité، كيفاش تحط على شعر مبلول ولا لا، و est-ce que تستعمل un masque après le shampoing ولا، خاطر الاستعمال نتاع شامبوان يلزم بعده un masque. معناتها كي مش تستعمل شامبوان وحده ماهوش كافي باش يسرح الشعر ويعمل les effets الكل. ثم يلزمو يتحط على معناتها شعر مبلول و quantité ما تكونش كبيرة برشا، و un seul passage كافي. حاجة اخرى، قداش من مرة تغسل شعرها؟ اي شامبوان كي باش نغسلوا به برشا، معناتها باش نستعملوه برشا مرات، ينمي فروه الراس. Donc فما معدل نتاع استعمال، نتاع غسيل نتاع شعر. Est-ce que هي كيفاش تغسل؟ تستعملوا كل يوم؟ قداش من مرة تستعملوا؟ Donc انا نشك في طريقه الاستعمال، الكمية زاده اللي حطتها. شحال تستعملوا زعما une fois par semaine le shampoing؟ Pour le masque، madame هانا، احنا quel masque elle va utiliser؟ ما عندناش le masque تاع Arvea، عندنا seulement le oil هذاك de replacement. Donc quel masque elle doit utiliser؟ Je sais pas. Donc انا par exemple، انا تاني j'ai le problème تاع la chute de cheveux، راني je suis en train de l'utiliser، mais je vois pas vraiment qu'il a donné un résultat. Mais انا pour كيما parce que déjà j'ai les cheveux secs، انا واش راني ندير؟ راني ندير l'huile d'argan avant de laver mes cheveux. راني ندير l'huile d'argan، قلت هكاك باش moi، parce que je sais فيه il est riche en gel d'aloe، je sais بلي حينشف لك بزاف شعري. Pour le oil de replacement، madame Hana، je pense qu'il est fait surtout pour les عندهم les cheveux gras. انا ما ساعدنيش ثاني le oil de replacement. بالك شي ما عرفتش تستعملوا. ال oil replacement يمشي tout type de cheveux، اما طريقه الاستعمال تختلف حسب le type de cheveux. كيفاش لازم نستعملوا؟ انا عندي les cheveux اذا كان عندك cheveux gras تنجم ما تحطش في les racines، تحط شوية في les pointes كهو، ما تحطش كمية كبيرة زاده. انا non، عندي les cheveux secs، عندي les cheveux secs. Donc تحط في الشعر الكل تنجم. بالنسبة لل shampoing anti-chute، اذا كان الشعر عادي نستعملوا le shampoing anti-chute، اذا كان الشعر gras نستعملوا notre shampoing pour cheveux gras، il a un effet anti-chute. هما les quatre shampoings نتاعنا عندهم effet anti-chute shampoing. اذا كان الشعر نتاعنا عادي نستعملوا l'anti-chute، اذا كان الشعر نتاعنا gras نستعملوا. Shampoing pour cheveux gras. اذا كان الشعر نتاعنا sec نستعملوا shampoing pour معناتها cheveux secs، واذا كان عندنا ال pellicule نستعملوا anti-pellicule، shampoing anti-pellicule. الاربعة عندهم un effet anti-chute. بالنسبة لل cliente هذيا، يا اما شعرها ينجم يكون sec، هذيك علاش عمل ال pellicule. Donc المنصوح انها تستعمل le shampoing pour cheveux secs اللي هو عنده effet anti-chute. هما les quatre shampoings كلهم عندهم effet anti-chute. Donc انا تاني مادام انا نحبس ال shampoing anti-chute ونستعمل تاع les cheveux secs. اذا كان cheveux secs تستعمل، معناتها اذا كان عندك une chute و cheveux secs تستعمل le shampoing pour cheveux secs اللي هو en même temps il a un effet anti-chute. Donc j'arrête le shampoing anti-chute ou je prends l'autre. Puisque معناتها les cheveux نتاعك secs. Oui. فهمت؟ Oui. Voilà، وديما ال quantité ناخذوا شوية ونخلطوها بالماء والشعر يكون mouillé، معناتها ما نحطوش على شعر شايح وما نحطوش quantité كبيرة برشا pour ne pas agresser les cheveux. نجموا نعملوا une seule passe كافيه deux fois par semaine ولا maximum trois fois par semaine. اما généralement une seule passe في الدوش suffisante. وماذا بينا من بعد نستعملوا un après-shampoing ولا un masque معناتها بعد ال shampoing. D'accord. Madame Hana, pour la spiruline, يعني on peut la prendre هكذا en même temps que lorsqu'on يعني on utilise هذا le rituel تاع les cheveux, pour la chute des cheveux. أنا j'ai pas de problème d'anémie, j'ai pas de problème hormonal parce que j'ai fait des analyses انا باش نشوف parce que ما كانش عندي la chute avant, mais sais pas, j'ai fait des fausses couches. Je sais pas si c'est dû à ça ou non. Ça fait شحال، ça fait دوكا 2 ans ولا 3 ans. Mais la chute est غير تزيد لي. J'ai fait toutes les analyses qu'il faut. بقات لي غير la vitamine D pour voir est-ce que هابطة ولا non. Mais pour les hormones, pour la TSH ولا pour le FSH, tout est bon. Donc je ne sais pas dû à quoi. D'accord. ال manque de la vitamine D ينجم زاده يطيح الشعر. وال spiruline elle est riche en vitamine D et en vitamine C, en fer, en zinc. Donc c'est une cure anti-chute vraiment excellente. C'est-à-dire, elle donne des résultats, مع le shampoing. Elle a donné des résultats pour des gens qui ont des problèmes de chute des cheveux. Bien sûr. ال spiruline إذا كان ما فماش insuffisance rénale، ما فماش maladie de la goutte، ما فماش hyperferritinémie، ناخذ spiruline، وما فماش allergie alimentaire في العائله. كان فما allergie alimentaire نعملوا un test. اذا كان l'allergie elle est contre حاجة اخرى مش un nutriment موجود في السبيرولين ناخذ spiruline. Donc à part les contre-indications هذوما، spiruline même pour la femme enceinte. Juste pour la femme enceinte زوز 3 اشهر الاولانيين تزيد تستشير الطبيب فقط اكهو، mais اذا كان فاتت ال3 اشهر تنجم تاخذ سبيرولين من غير استشاره الطبيب. هي donc ناخذوها حتى كان ما عندناش فقر الدم، حتى كان ما فما حتى مشكله. ال cure maximum de 3 mois، مانيش ما نفوتوش 3 mois، وما بين الشهر والشهر نعملوا une fenêtre thérapeutique de 3 jours، يعني نرتحوا 3 jours ما بين الشهر والشهر. كي نوصلوا ل 3 mois نرتحوا على الاقل 3 mois اخرين، يعني entre les cures il faut يلزم وقت طول نتاعو قد ال cure اللي عملناها. عندنا الحق maximum في 3 cures في العام سبيرولين، ونجموا نعملوا deux cures في العام، donc حاجة عادية جدا. كي نوصلوا 3 mois نرتحوا، voilà. حتى كان معناتها taux نتاع ال fer عادي، يعني معناش فقر دم، نجموا نستعملوها سبيرولين خاطر فيها d'autres nutriments à part le fer. Mais اذا كانوا طالع وقتها ما نستعملوهاش. وتعاون برشا الشعر كيما كنت نحكي لكم، beaucoup de propriétés فيها، سواء en masque نستعملوها يعني comme masque. اذا كان انت شعرك شايح، donc باش تاخذ l'huile d'argan وال spiruline وال oil replacement وتخلطهم وتعمل ماسك يقعد 2 heures قبل ما تغسل شعرك، يعاون حتى باش يرطب الشعر ويغذي وعنده effet anti-chute. وبالنسبة لك انت puisque شعرك sec. وقتها مش تستعمل le shampoing cheveux secs اللي هو زاد عنده un effet anti-chute. Mais احنا حكينا على ال shampoing anti-chute على خاطرو pour يعني en général pour les cheveux normaux en général، يعني اللي juste عندهم problème de chute هكا. Mais اذا كان فما problème نتاع يعني cheveux secs ولا حاجه اخرى، وقتها نشوفوا les autres shampoings اللي عندهم effet anti-chute، خاطر كلهم ce sont des shampoings très riches en gel d'aloe vera، donc الكل عندهم un effet anti-chute، voilà. D'accord. Je vous remercie, Madame Hana. يعطيك الصحة. Merci, bonne soirée. Merci. Bonne soirée. Merci. Au revoir. Donc نتعداو إيناس معتوق. Oui, عسلامة. عسلامة. Merci pour la formation, pour toutes les formations. يعطيكم الصحة. Merci عايشك. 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 ربي juste حبيت نسأل على ال oil replacement. انا cheveux secs وكل ومعناتها نستعمل فيه مريقل كل، بعديك حسيت شعري زاد شاح معناتها على العادة، زعما على خاطر قاعدة نستعمل فيه ديما. شعرك زاد شيح ما عندوش دخل هو في شيح الشعر. علاش مش يشيح الشعر؟ بالعكس، شعرك ممكن شي غسلت برشا، زدت في الغسيل. لا، ما زدتش في الغسيل، اما معناتها تويك انا عندي presque 6 mois ما نحيتوش بكل معناتها oil replacement، mais حسيت ال période هذيا ولا معناتها شعري ولا معناتها on dirait شايح بالكدا بالكدا من قدام، فهمت les racines. Non، ما عنده حتى علاقه بشيح الشعر. انا قلت بالكش على خاطر فيه l'aloe vera. Une faible quantité، معناتها المواد الاخرى اللي فيه اكثر برشا. هي le gel d'aloe vera كي يبدا وحده ينجم ينقص الزيت، معناتها كي يبدا وحده يشيح شويه، mais كي تبدا une faible quantité والزيوت وال beurre وكل شيء معناتها موجودين بكميه كبيره، le gel d'aloe vera n'a pas cet effet. باهي، sinon est-ce que باهي نعمل masque ال beurre royal ولا l'aloe vera pour cheveux secs والا؟ اذا كان انت توا ترى في ال cheveux نتاعك cheveux secs، ال aloe vera ما تخلطيش، ميساش، خليها على روحها. Déjà حتى الماسك اللي انا اعطيته لكم pour anti-chute و pour cheveux secs ما فيهش l'aloe vera، فيه l'huile d'argan، ال oil replacement et spiruline. باهي، OK، merci، عايشك، يعطيك الصحة. باهي، نتعداو حميدة. مريم مخلوف. Oui، عسلامة، مرحبا. عسلامة. يعطيكم الصحة على les formations. Juste عندي question بركة، عندي cliente سألتني عندها في شعرها من قدام معناها ما عادش يطلع لها، يطيح، طاح لها فراغ. قالت لي شنو الحل؟ حبيت ناخذ solution، شنو اني نعطيها حل باش يرجع شوية الشعر يغذيه معناها، والبلاصة الفارغة ما عادش تولي فارغة، معناها تولي فيها شعر. شنو ننصحها؟ هي كبيرة شوية في العمر، من خمسينات هكاك. والبلاصه القداميه كهو هي اللي فيها فراغ؟ عندها شويه هكا اي من قدام، ومعناها كلي في الوسط، معناها اكثريه ما في قدام طايح مش من تالي. Peut-être سبب frottement زاده، بالكشي avec ال foulard ولا هي يعني فما le frottement، خاطر مادامي localisée تيحه شويه، donc peut-être le frottement. Est-ce qu'elle est voilée هي؟ Elle est voilée. Oui. Voilà. Donc, فما un manque de la vitamine D. Donc, فما manque de la vitamine D. Spiruline en interne ou en externe زادة. En externe معناتها تعمل بالسبيرولين. حسب النوع نتاع شعرها. احنا عطينا trois masques، اذا كان cheveux normaux والا secs والا gras. وال spiruline en interne تنجم تاخذ اذا كان ما عندهاش insuffisance rénale، ما عندهاش maladie de la goutte، ما عندهاش taux de fer، تعمل تحليل. Bon، اذا كان taux de fer ماهوش طالع، يعني عادي، تنجم تاخذ سبيرولين. هو اللي très riche déjà en vitamine D. تبدا في دارها وكل شيء، تخلي شعرها يتعرض للشمس، على خاطر تيح، surtout تيح في ال zone هذيك شوية من ال frottement وشوية من الشمس زاده. OK. من manque de la vitamine D. ال masque قبل ال douche؟ ال masque قبل ال douche. OK، merci، يعطيك الصحه. 2 heures قبل ال douche. OK، عايشك. شيماء شوشة. شيماء، حالتش الميكرو شيماء. نتعدى أسماء وسلاتي. أسماء وسلاتي. ميكرو. السلام عليكم، السلامة مدام هناء. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. يعطيكم الصحة مدام هناء، مدام أسماء، بارك الله فيكم على ال formation. ميرسي. باهي، حبيت نسألك على spiruline، est-ce que هي إذا كان ما تقلقش في الهضم نجمو نستعمل، معناتها ناخذوها عادي، يعني من غير ما نزيدو كل أسبوع نزيدو كعبة، يعني ناخذو dose normale، ناخذو كعبتين الصباح ولا ثلاثة و l'après-midi؟ هي c'est une précaution نعتمدوها، donc le titrage هذايا ان ناخذ بشوية بشوية ونزيدو، c'est une précaution، خاطر مش تقلق. اذا باش ناخذوها tout à coup تنجم il est fort probable، يعني بنسبة كبيرة انها تقلق، حتى كان ما تقلقكش وقتها، peut-être بعد بشوية مش تقلقك. Donc اجتنابا، le titrage c'est un conseil في السبيرولين، معناتها بصفة عامه، معناتها ال conseil هذا. OK. Donc ماذا بيك تبدا بال titrage ومن بعديك tu fixes la dose. باهي، OK، ان شاء الله. ونلقاو ديما، انا نلقى في برشا صفحات على سبيرولين، معناتها يقولوا انها هي تسمن، est-ce que صحيحه والا لا؟ Non، spiruline elle est hypocalorique، ما فيهش des calories، elle est très riche. هاكم شفتوا spiruline de Arvea فيها 65% بروتين، والبروتين ما عمره ما يسمن، على خاطر ما عندناش un tissu de réserve pour les protéines. معناتها البروتين الزايد باش يخرج في les urines، البدن ما يستحفظش بالبروتين الزايدين، par contre نستحفظوا بال gras وب les sucres، وهي elle est très pauvre، معناتها ما فيهاش سكريات وفيها شوية acides gras، un tout petit peu، donc ما عندهاش حتى علاقة بالسمن بالكل، ما تسمنش. شنو تعمل؟ ال masse musculaire. Les sportifs اللي يوصلوا ياخذوا 6 gélules تعاونهم، الزيادة اللي تصير لهم زيادة تاع muscle، نتاع عضلات، مش نتاع نسيج دهني، نتاع un tissu musculaire اللي زاد. OK، merci. مش نسيج دهني. اي، ميرسي. بالنسبة للشعر، هل معناتها صحيح انه لازم نبدلوا de temps en temps، يعني من فترة لاخرى لازم نبدلوا نوعية الشامبوان باش نحافظوا على ال qualité نتاع الشعر؟ خاطر هذه ديما نسمعوها المعلومة ديما، خاطر انا توا نستعمل مثلا تو في شامبوان ارفيا ويقولوا لي بدل بدل وبعد ارجع له، معناتها باش تحافظ على نوعية الشعر. Bon، peut-être مدام اسماء، مدام اسماء، مدام اسماء، la connexion. اي، نسمع فيك انا. تنجم تجاوبها على تبديل الشعر، على تبديل الشامبوان؟ والله لا سمعت السؤال، ما سمعتش مليح. السؤال est-ce que تبديل الشامبوان حاجة يعني لازمه للشعره باش نرتحوها، نبدلوا الشامبوان وبعد نرجعوا للشامبوان؟ باش شنو؟ باش نرتحوها؟ باش نحافظوا على ال qualité، نوعية الشعرة معناتها. لا، pas forcément. اذا كان تلقى معناتها de bons résultats مع الشامبوان نتاعك اللي تستعمله، ما فماش علاش باش تبدل، معناتها تقعد تحافظ عليه فهمت؟ انا الحقيقة لقيت، انا لقيت الحقيقة résultat باهيه وقت اللي استعملت يعني الماسك يعني يعني كل ارفيا، مش معناتها شامبوان ارفيا وماسك درامنين، وفهمت يعني استعملت يعني gamme كاملة باش لقيت résultat باهي. ايه، la gamme. اي، هو l'idéal تقعد في نفس les produits، في نفس الماركه، معناتها مش تعمل un shampoing تمشي تعمل un après-shampoing و masque من ماركات اخرين، فهمت؟ ايه، فهمتك. Voilà. Merci. Merci beaucoup. Merci à vous tous. Merci pour votre attention. يعطيكم الصحة. إن شاء الله، on aura un autre rendez-vous la semaine prochaine. في نفس ال thème. Donc, on va essayer de répondre aux autres questions. Bonne soirée. Merci pour votre attention. Merci pour votre présence. Bonne soirée.